والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. كلمة بسيطة بمناسبة عيد أمبرويس. نحن نكرم القديسين، لكن هم في حياتهم ما كانوش ينتظروا ما نفعله من أجلهم، هم ما كانوش بيفكروا في كده. إنما القديسين كانوا يتمتعون بحضور الله في حياتهم، وهي دي أجمل حياة يحياها الإنسان. كل قديس من القديسين كان يتمتع بحضور الله في حياته بشكل معين. وعشان احنا في مناسبة أمبرويس فلازم نفتكر هو كان بيتمتع بربنا ازاي. زي ما شفت في المديحة بتاعته، هو لا كان راهب ولا كاهن ولا كان ليه رتبة في الكنيسة، لكنه طلع قديس عظيم وشاف المسيح وصنع الرب معه معجزات. كان بيتمتع بالله ازاي؟ كان بيتمتع بربنا من خلال البساطة الشديدة. كان في منتهى البساطة في حياته، وكان يرى الله في أبسط الأمور بطلبات بسيطة وصلوات بسيطة جدا، وتمتع بالله من خلال فقره وتجرده. فهو كان لا يملك شيء، حتى اللي كان بيستر بيها جسمه حاجة بسيطة جدا لما تشوفوها في الصور. وتمتع بالرب يسوع من خلال معاملاته مع الناس في البيع والشراء. كان بياع ملح، زمان كان الملح يتباع في الشوارع، ناس يدوروا يبيعوه. فكان بيتمتع بحضور الله من خلال الأحاديث البسيطة بينه وبين الناس. وجاه عليه وقت كان شغال عند واحد اسمه عم وهبة، راجل تاجر كبير، فكان يتمتع بربنا من خلال لما يقعد مع العمال والناس الشغالين يكلمهم عن المسيح ببساطة شديدة جدا. طبعا لأنه كان إنسان بسيط والله حاضر في حياته، ربنا متعه بمواقف عجيبة جدا. مرة الملائكة خدوه وصعدوا لفوق وناولوه شيء سماوي، اتناول حاجة سماوية. لما فاق بقى يقول أنا فين وأنا كنت فين، وهو إنسان بسيط جدا، إنما كان يتمتع بحضور ربنا في حياته. كمان شاف العذراء وحضرت معاه يوم نياحته، وتنيح يوم عيد نياحة العذراء، يعني بكرة 21 بابا عيد نياحة العذراء، وتنيح في نفس هذا اليوم. وتمتع بأن المسيح ظهر له، وتمتع بأنه أخرج البطرك من السجن. أمبرويس الغلبان البسيط أخرج البطرك من السجن بالشفاعة مع العذراء. ده يخلينا ناخد هذا الدرس العميق لحياتنا. نحن نكرم القديسين لنتعلم منهم إزاي كانوا سعداء في حياتهم. ولا كانش سر سعادتهم الغنى ولا الشهرة ولا المقتنيات، ودي النموذج قدامنا، إنما كان سر سعادتهم إن ربنا في حياتهم. ربنا يدينا هذه النعمة، إن احنا باستمرار نكتشف أن الله في حياتنا في كل حاجة تمتد إلينا إليه فيها.
سلام للأنبياء والشهيد الأنبياء في السلام لك يا مختار سلام لك يا بيتي استودعني وقل لهم أيها الإخوة معنا وأوضح بيتي تفسير القدسنا كمرة عملية في حياته يشبهنا لا كائن ولا راهب لكنه راهبنا كان عايش في الغربة ماسك صليب ربه أيضا شبه يسوع في أناس من راسه كان زايد في أكله مختصرا ملبسه وخايف من الشتاء ولا الصيف ولا حره الملايكة فوق أخذه بجميع سمائية وأول من يأتي يسوع الأسرار المحيية سنرسل أوفيوس معنا ناصرين حين ظهر له الله وراء الكنيسة تفسير اسمك في أفواه كل المؤمنين الكل يقولون يا إلهي اجيب أعطنا سلاما، حضر لنا سلاما، اغفر لنا خطايانا.
اسمعنا عندما نصلي قائلين: أبانا الذي في السماوات قدس اسمك، يأتي ملكوتك،